حضارة وعلم احنا اليوم يمكن ما عنا اياه. في مدخل الحمراء كان لقاؤنا. على التلة نفسها بتلاقي هذا المسجد كان فيها عرش الملك. غرناطة التاريخ، غرناطة العمارة، غرناطة الأندلس. اليوم أنا موجود في مدينة غرناطة، مدينة قريبة على قلب كل مين بزورها. إذا بتزورها رح تفهم سبب النزاع الكبير عليها بين الممالك الإسلامية والإسبانية. غرناطة مدينة جميلة جنوب إسبانيا، معروفة بقصر الحمراء اللي بيزوره 3 ملايين شخص بالسنة ليكون شباكهم على حضارة عظيمة اندثرت. ومعروفة أيضا بجبل سييرا نيفادا اللي ممكن تشوفه خلف القصر من تلال المدينة. غرناطة مدينة ما بتنمل وبتعيش بالقلب من شوارعها وزقاقها وأهلها وأكلاتها. لكن بفيديو اليوم بدي أخذكم جولة بأبهى مكانين في غرناطة برجعونا بالتاريخ الأندلسي، ومنبدأ من قصر الحمراء. في مدخل الحمراء كان لقاؤنا، ما أجمل اللقيا بلا ميعاد. هيو مدخل الحمراء اللي كان يحكي عنه. هون التقوا، شو عملوا بعدين بعرفش. بس قصر الحمراء من أعظم الصروح المعمارية الإسلامية في التاريخ، ومن أروع ما تبقى من حضارة الأندلس. تذكرة دخوله 14 يورو، لكن لازم تشتريها أونلاين قبل أسبوعين أو شهر، وإلا ما راح تلاقي تذاكر. أخيرا وصلت مدخل الحمراء بالوقت المناسب. وأول ما تدخل القصر رح تبهرك جميع التفاصيل، من الأسلوب المعماري لنقوشات الخط العربي على الجدران والألوان الزاهية والحدائق وتوزيع النوافير. وهلأ دخلت على قصور بني نصر من قصر الحمراء. أول ما تدخل المكان بأسرك بجماليته والتفاصيل الدقيقة الرهيبة اللي فيه، من النقوش على الجدران وين ما تلف وجهك. جولة القصر بتبدأ من غرفة المشور اللي كانت جزء من قصور بني نصر الأصلية قديما، ومن هناك بتكمل جولتك بين غرف وباحات القصر. الغرفة المذهبة بجانب المشور وباحتها الصغيرة، وبكل ممر بسيط رح تبهرك تفاصيل النقوش. رح تقرأ لا غالب إلا الله، شعار النصريين في كل مكان. وفي المنطقة الوسطية من القصر رح تمر بفناء الريحان وبهو السفراء بجانبه. بعد ما تعدي منطقة المشور والمصلى والغرفة الذهبية، وتدخل في هذا المكان اللي اسمه فناء الريحان، اللي هو من أجمل الأماكن اللي ممكن تشوفها بالقصر. أجمل ما فيه هو البركة الموجودة في وسط الباحة، اللي لما تروح من هداك الجهة وتطلع عليها بتشوف انعكاس هذا القصر عليها. وسميت فناء الريحان لأنه حوالين البركة كان مزروع كلياته ريحان، وسميت على هذا الأساس. ومن الجهة الشمالية لبهو الريحان ممكن تدخل على قاعة السفراء. هاي القاعة اللي هي الأكبر في قصر الحمراء كلياته، كان فيها عرش الملك، وبنيت عشان تزرع الرهبة في نفوس كل السفراء اللي بيجوا من الممالك الأخرى. لما يدخلوا على هاي القاعة بحسوا إنه الملك فعلا عنده القوة وعنده المهابة اللي بتخليهم شوي يخافوا أكتر من إنهم يتعاملوا معه بطريقة شرسة. بعد ما توصل لأنك تعتقد أنه ما ضل شي يبهرك، بتدخل بهو الأسود اللي أخذ اسمه من النافورة اللي بتتوسط المكان. النافورة اللي بتشتغل كساعة، واحدة من عجائب صنع الأندلس. البهو بتكون من 124 عمود على داير الساحة، ومحاط بممر على دايره على غرار الأديرة المسيحية. وبتدخل منه على قاعة بني سراج وقاعة الأختين اللي كل واحدة منهم رح تبهرك بتفاصيلها العجيبة. طبعا من قصر الحمراء عنا إطلالة على حي البيازين في الجهة الأخرى من الجبل. وقبل ما نوصل نهاية القصر في عنا هاي الحديقة اللي بتوسطها نافورة، ومن هاي الجهة عنا الحمام تبع القصر مسكر المكان ما بنقدر ندخله. طب من قصور بني النصر بنطلع وبنيجي على القصبة اللي هو الحصن اللي كان بيحمي قصر الحمراء.
قصر الحمراء مكان بديع، زيارته واجبة لكل من استطاع إليه سبيلا. زيارة قصر الحمراء فعلا بتفرجيك حضارة وعلم احنا اليوم يمكن ما عنا اياه، يعني وانت داخل جوا كل غرفة بتبهرك اكثر من الغرفة اللي قبلها. أسفل قصر الحمراء بنلاقي نهر حدرة اللي هو الفاصل ما بين القصر وحي البيازين. حي البيازين هو أشهر الأحياء الأندلسية، أسسوا الزيريين قبل 8 قرون، لكن شكله الحالي هو من تأسيس بني الأحمر آخر ملوك الأندلس، وما زال إلى اليوم محافظ على شكله من أيام سقوط الأندلس. بيوته يغلب عليها اللون الأبيض لتوفر هذا الطلاء بكثرة أيامها، ومغطاة بأسقف قرميدية ألوانها تتمازج مع لون الطبيعة المحيطة. التجول في حي البيازين بيوديك برحلة إلى الماضي، كل تفاصيله الصغيرة تبكي أطلال ما تبقى من الأندلس، موسيقى الفلامينكو اللي تعزف في كل الزقاق، منظر قصر الحمراء من الزوايا المختلفة، وطراز البناء الأشبه ما يكون ببعض الأحياء المغربية، حيث أنه مؤسسيه جاءوا من المغرب العربي. أول مكان بدك تبدأ فيه جولتك في حي البيازين هو هذا الشارع اللي اسمه كايه كالديريريا نويفي. تحس حالك رحت على سوق شرقي في المغرب ولا في تركيا زي جران بازار، في المحلات اللي أغلب الناس اللي بيشتغلوا فيها عرب، فرح تعرف تواصل مع الناس أصلا. وحي البيازين في غرناطة كان بيحتوي عدة مساجد، لكن أغلبها تم تحويلها لكنائس، من هاي الكنيسة اللي اسمها سان سلفادور. وبالرغم من انه اغلب الجوامع في غرناطة تم تحويلها لكنائس، لكن على التلة نفسها بتلاقي هذا المسجد اللي اسمه المسجد الجامع لغرناطة. حي البيازين كان محاط بسور يحميه، و3 أبواب ما زالت موجودة، ويتخلله زقاق ضيقة جميلة، أجمل رحلة هي إنك تضيع فيها. لكن من وين إجا اسم حي البيازين؟ الاسم تفسره عدة روايات، أرجحها اشتقاقه من اسم مدينة مجاورة. الحي من أجمل الأماكن في المدينة، ممكن تقضي يوم كامل تتمشى فيه، تقعد بواحد من كافيهاته الرائعة، تشرب كاسة قهوة وتمتع عينيك بمنظر الحمراء ومن وراء جبل سييرا نيفادا مع أنغام الموسيقى. وبعد ما تطلع لآخر مكان في البيازين رح توصل لنقطة مشاهدة لقصر الحمراء اسمها ميرادور سان نيكولاس. من هون كل حدا بيجي، شايفين المكان معبى لأنه مكان رهيب، في عندك إطلالة رهيبة على قصر الحمراء. هاي كانت رحلتنا اليوم في غرناطة، إلى الفيديو القادم، كثر الله أسفاركم، سلام. مرحبا، أنا ابن حتوتة. إذا عجبكم الفيديو اعملوا شير واشتركوا في القناة عشان تتابعوا رحلتي حول العالم. سنة أهلا فيك بفقرة ما بعد النهاية. لأي حدا مش متابعني على انستغرام، نعم أنا لسه محجوز في جزيرة ماديرا وما بعرف متى راح يخلص الحجز، لكن هذا الموضوع بنشوفه بالفيديو القادم. بالفيديو الماضي طلبت منكم تعطوني أسماء صناع محتوى عندهم محتوى رهيب لكن ما بحصلوا على الدعم الكافي، والموضوع كان صعب جدا للاختيار. كان في تقريبا 500 تعليق، واضطريت أدخل على قناة من هاي القنوات وأختار منهم بالنهاية 4 قنوات راح احكي لكم عنهم هلا، و4 قنوات راح احطهم بصندوق الوصف، ما راح احكي لكم عنهم بالفيديو، خلينا نحكي كجائزة ترضية. عندهم محتوى لطيف لكن يعني كان الاختيار جدا صعب. اساسيات الاختيار كانت تعتمد على كثير اشياء. لأي صانع محتوى بده يكون جدي، اول شيء اعتمدت على الاستمرارية. ايضا لاي حدا عنده كتير فولورز كمان استثنيته، لانه هاي فقرة دعم للناس اللي ما عندهم دعم. وكمان اعتمدت على الكواليتي تبعت فيديوهاتك. نوع المعدات ما بفرق، المهم طريقة صياغتك للقصة. فأتمنى لأي حدا ما حطيت قناته يسامحني، وخلينا نبدأ بالقنوات اللي اخترتها. وعشان فعلا نحس إن مجتمع بدعم بعضه، أي كومنت صغير عند صناع المحتوى خصوصا المبتدئين كتير بفرق. بالتالي إذا بتروحوا على قنوات الناس اللي راح أذكر أسمائهم وبتكتبوا لهم هيك تعليق صغير لطيف على آخر فيديو عملوه، حسسوهم بالدعم، هذا الاشي فعلا راح يكون دعم معنوي كتير كبير لهم. أول قناة اخترتها هي جيمي عبدو. من أول ما دخلت على قناته حسيت صراحة فيها إشي مميز، الثمبنيلز اختيارهم كتير حلو. دخلت على الفيديو، كواليتي التصوير وطريقة صنع الفيديو جدا لطيفة، طريقة صياغة القصة، قصته نفسها. رح أترك عيلتي، أصحابي وبيتي لنبش على حياة أفضل.
وعماله بقدم نصائح، فحبيت القناة كتير. تاني قناة الخيميائي أحمد مجدي، هو شاب من مصر مهتم جدا بالتاريخ، بيحكي قصص تاريخية بطريقة جميلة جدا، عنده صوت إذاعي، ومن فيديوهاته بسهولة رح تشوف إنه بيحكي لك القصص التاريخية بأسلوب لطيف. من هو المتنبي وما هو سر البيت الذي قتله؟ ثالث قناة اخترتها قناة اسمها علي الجواهري، هو شاب من العراق بقدم فيديوهات عن مواضيع منوعة، لكن أكثر شيء حبيت عنده إنه بقدم مواضيع علمية بطريقة لطيفة جدا وقريبة للقلب. واليوم خلونا نحكي عن السفر عبر الزمن بين قوسين إلى الماضي. القناة الأخيرة الرابعة اللي راح أحكي لكم عنها هي قناة أنس المذحجي، هو شاب من اليمن. دخلت على قناته وطلعت على أكثر من فيديو، لقيت عنده أسلوب جميل في رواية القصص في فيديوهاته، بيحكي عن مواضيع متنوعة لكن كتير منها مواضيع بتخص كتير منا. في عالم أصبح شعاره اليوم البقاء للأسرع، يستهلك الإنسان كل جهوده ليستمر في المواكبة، وممكن فعلا انك لما تحضر هاي الفيديوهات تستمتع وتستفيد من المواضيع اللطيفة اللي بقدمها. ادخلوا على قنواتهم اذا حابين تعرفوا اكثر عن المحتوى اللي بيقدموه. نهاية بالنسبة لفقرة ما بعد النهاية للفيديو القادم راح اخليها شوية نصائح عن صناعة المحتوى، لانه لاحظت كثير منكم مهتمين بهذا الموضوع، وبحب اعرف منكم هلأ بالتعليقات شو رأيكم بفقرة ما بعد النهاية. هل انتم مستمتعين بالاشي اللي عم بقدمه؟ شايفين اكمل فيها ولا لا؟ وبس، هاي كانت النهاية. سلام.